مرحبا، اشتقتوا لي ما هيك؟ اعتقد كلياتنا قبل فترة شفنا هذا التقرير اللي صورته عن جسر الرستن انذاك، غرب المدينة بشرق المدينة، وحكينا فيه عن معاناة ابناء المدينة وحاجتهم لترميم هذا الجسر واعادة بنائه قبل ما يفتح الطريق العام، لانه اذا فتح الطريق العام رح يصير هون حوادث كثيرة، لانه هذا الجسر الوحيد يلي بيخدم ابناء مدينة الرستن في دخولهم وخروجهم على المدينة، وقسم كبير من ابناء مدينة الرستن ساكنين بالجنب الشرقي للمدينة، ودخولهم على قلب المدينة هو صلة الوصل الوحيدة هو هذا الجسر. ما بعرف، ناشدنا السيد المحافظ وناشدنا بلدية الرستن وناشدنا المنطقة، وعلة الأصوات آنذاك إنه هذا الجسر في مين يتكفل فيه، وإنه خلال فترة راح يتم البدء ببنائه، وإنه توقع عقده، وما بعرف صار في حكي كثير، وتفائلنا خير كثير بأربعاء الرستن إنه الأولوية راح تكون لجسر الرستن هذا. خدمات صفر في المدينة، ولا شيء عم يتقدم، بالعكس الأمور عم تراجع لورا، كل ما عم نشوف الامور والخدمات للأسوأ، لورا لورا لورا، وين ما رحت في زباله، وين ما رحت في طرقات مكسره، ولا شيء تقدم. فما بعرف هذا يعني اليوم نحن مين بدنا نناشد؟ ناشد البلديه، ولا بنناشد المنطقه، ولا بنناشد السيد المحافظ، ولا مين بنناشد؟ جسر الرستن بحاجه لاعاده بناء، لانه بعد فتره الجسر الكبير راح يخلص، جسر الرستن الكبير راح يخلص، وبس فتح الطريق العام هذا الجسر الناس بدها تمرق تدخل وتطلع، فراح هون يصير حوادث كثير. الان ما في سير على الطريق هون وعم يصير حوادث بشكل يومي، فما بالك بكره بس فتح الطريق العام. هذا الامر برسم المحافظه اولا، ومن ثم بلديه الرستن والقائمين على اداره منطقه الرستن. يعني احنا ما بحاجه لبلديه بس لانه نحن بحاجه لبلديه، بحاجه لخدمات في المدينه، وأولوية الخدمات هو جسر المعمل. هذا الجسر بحاجة لإعادة البناء وتركيب لتخديم أهالي مدينة الرستن، وبعدين نحكي بباقي الخدمات.